متابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم استقرينا بهذا المكان، ومكان كلش حلو. شمرنا سبنرات مالتنا، الرزق على الله. راح نخيم الليلة بهذا المكان. حيا الله منير، شلونك اخوي؟ بعد روح جهز والرزق على الله. سيد حاكم يقوم يقول جايب نكهة، واحنا جايبين نكهة، وخلينا نشوف يا الاقوى. والله لو يجيبون نكهة، لو جبنا نكهات. والله نكهات اليوم. اليوم حرب النكهات. اليوم المسابقة عن نكهات. حلو. نريد نشوف يا نكهة تفوز، مال سيد حاكم لو نكهة نوفل. حلو. يلا. تصير ويانا؟ انا؟ ايه؟ انا وياكم شلون؟ وين قاعد صار؟ ها هي. والله. ها. ما تقدر سيد حاكم. سيد حاكم. اليوم الكرباج يجيب الشغل، يلا. ضحكت انا ابو بالعرس. باكر باكر تبين ان شاء الله، للصبح تبين النتيجة. ايوه باكر باكر تصير الصبح. ها هي. ولا الرجل ناقع. ها الرقي. لا يا شباب جاي صيد. اخي. اليوم العلفه بزيت الخضيري. حلو. النكهة زيت الخضيري. حلو، لازم تشتري خضير وتطلع الزيت مالته. لازم تشتري خضير والسلقي وتطلع الزيت ماله. حلو. يلا الصيد. حلو، امور طيبة. خضير حر مو شيء. ابو عباس قاعد يم جماعة خلص مشاكل بكيسهم. تقول ابو البنقله قال. جاي من الجاري. حليم ما تقوم. ها صايد؟ هلا هلا هلا، حرب النكهات اليوم. خلينا نشوف النكهة بالله. حلو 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 حلو، كله كبير، كله حجمه كبير، كله حجم كبير حبيبي. ها يا الله يا الله، هلا هلا. انتم تشوفون انا هذا خشني معدل. وينه بالله؟ بس هي عينها كبيرة المشكلة هاي. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. حلو حلو حلو. شوف هالخشنيه ايش قدها كبرها. يا الله يا رزاق يا كريم، اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله سي حطب عياشتي وقصديها. ادعي عياشي نفسك. جبنا ترمس. راح يسحب الخيوط كده. عبرها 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 عبرها، تعال. من بطنها من بطنها هاي، من بطنها. ما شاء الله ما شاء الله. صيد اليوم والله بس لا تعور. الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. شاقف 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 منير، شاقف منير، شاقف. شنو رايكم اذا هيك الجرس قام يهز والعودة قامت تهز وتجرها وتطلع عندك هاي سمتين عملاقة اللي ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. كمل من هاي، شوف هاي سمتيه. كمل من هاي، شوف السبنرات مالتك وتروح تشيت وتشوف الربع جاي يسوون. هاي كلها حجر. اوه تنزيت. بزيت انبزيت إيه. جاري قوي جاري قوي جاري. راح اراويكم مكان مرعب اخوان. شلون اتخطى وعبرة ما ادري. هسه جاي اخوان. والله مكان مرعب. شو نسوي هسه؟ تعالوا وياي، كض الشاقب. هذا في شوف حتى الطير جاي feeder وباني بيه. باوعنا؟ هذا عش. هاي الافراخ مال الطيور. ها بيها فراخ هذا. والله بيها حنشان. دير بالك. كبه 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 الجو. ما اريد افلسه. هذا تو باني بيته. ماكو ما في. اخوان هنا موجودة كمية مال السمك. تعالي من الحافة من الحافة واسحبها. يا الله يا الله. نعم نعم. يا الله. صيد اليوم. هاي زرعه. هاي زرعه مال بني. ايه. لا مو بني هذا. فلوس. هذا سمتي بس شنو صغار؟ ايه شنو سمتي؟ هاي حمريه. الحديد للحديد. غريبة. كنا ناعم؟ طب كنا ناعم. شنو هذا السمك؟ ايه يمدينا يمدينا. يا معور. ها هسه طقنا واحدة بالكاميرا. خلها ينترس كلش كرير. خلها تنترس كرير. قليل قليل. جاية من هنا ضعيفة. شو يسوون؟ لو ظلينا هنا احسن لكم. لا غادة قدام ماكو؟ خير وبركة، الله يرزقكم ان شاء الله. يا شباب على خشني خبر. شوف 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 تعال تعال. نعم نعم الصلاة على محمد وآل محمد. شوف شوف كله قوان. ارفع بالله ارفع. تتوقعون هسه هنا موجود جرس وعودي. انا اقول ماكينة وخير. نص كيلو لو شانقي. انا اقول لو لا ثا لو باكر لو عقبه لو عقبه. خويا شانقه ام تشف كبيرة هاي. حلو. لو تشف ام شانقه. هي هاي ماكو غيرها. انا اقول شانقه ماكو. لا ابوي سوق ماكو. ماكو والله. هاي تنقر نقرات قوية. عندكم جبتها مو جبتها. هاي جبتها. اليوم شو نسوي سيد؟ اخوي اليوم ايه مرقي مال خضير حر يا شوي تريدها بخاطرك. حلو. زين اضافه الى التمن البشاور. واو. والترتيبات بعد. وهاي التلويزات من المزمزات ماكو كلها موجودة. يدري بيه. ان شاء الله. واليوم سيد حاكم جايبين لك البهارات الزينة. نوفا لا تكثر منها. لا تكثر منها. قليل يعني. ايه. زين كافي؟ نعم تريدها؟ اي نعم. الشيف ومساعدة. عليكم السلام ورحمة الله. قوم التعاونات. ما ذلت. نعم. وخير الزاد. ما قل ودى. ما تخالفت عليه الايدي، اي ما تكاثرت. هسه وقفت. يا ابو جوري جاي يخدر. المرور هذا؟ هذا ابو جوري نزل جوري. عليكم السلام حياك الله حج وائل. شايف بعدك انت شايف من صايده؟ يابا غير قلنا سلمنا عليك شاشتري يعطي لك تحية اخو ما نطق لك تحية. مو اقول لك ام الشيف. كف كف واي واي. اليوم اسوي لكم مرقه مال خضيري. نعم. ابوي قال لي بس ما اخذت حكايتك. ما اخذت حكايتك. ونعومك والله يا ابو محمد. سيف الغالي. الشيف ومساعد الشيف. الله اكبر. الشيف. وهاي الاجواء، صور اجواء. شوف المكان. هذا واحد عنده محل كاتب محمد وشركائه. ايه. واحد بطل قال محمد وشريكه. بطل صاحبه قال محمد وحده ولا شريكه. والله في قاعد تاكل كثرة والله. بعد وقت يا سلام. هسه واحد هي هاي ما ينشبع منها. والله العظيم. ضيف الطماطم. ضيف الطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. انت بالمرقه شو راح تطلع المرقه. اذا ما كنت صابعك من وراها يا سيد. انا كنت ما اعرف. بعد ترتيبك. بخدمتكم انا. هسه لازم مربط. هسه بس احمد شوية. بالضبط. مع الاستاذ. في خبز جوعان الشيخ طماطم. ابد. ها؟ هسه دي بديك تنكسر. ها؟ لا مو تنكسر بس وش راح نخلي هسه هنا؟ حزروا وش راح نخلي؟ حزروا. خضيري. خضير ونتيجة شرط. واحدة. هذا الخضير الزين. حمض قلبي. يا شو هذا؟ قلبها وبعدين حط هاي. حطيت لابسها. يلا بس حطها هنا ايش بيك؟ غير تقول هنا رفعت يلا الاضاءة وقفني. ما راح بالسوق فوقها. نعم. فوق وراح رسول. ايش قاعد تسوي انت؟ وقت خضيري. شنو انت الو اسمعني. اقول لك انطيني يا رسول الله. زلاطه. قبل كل شيء زلاطه معك لان وراك. لا لا تنقنق. خلوها مرقه مضخنه. كاف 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 والله كاف. بس لا بس لا بس. لا بعدها. شو تريدون تشريبه؟ زينة والله. ها؟ اخذ لك بعد بطل. زينة ما تغطي لازم ما. كافي. وراح تقرض ما بيها قبق ترى. صينية تبخير هواي. هي مالتنا هنا راح تصير لا السده. هاي القعدة حلوة. هنا اليوم عشي وهاي سمنراتنا. لا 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 الرق اختيار من؟ اختياري. يا هاي اختياري. وهاي بالتصوير شوف تكون فايت وراكم هسه من كم نحركها؟ هاي رقيه هسه حلوة. هاي؟ هاي رقيه حلوة. لا هاي ما مقصرة هاي بس بيها لايكات هواي. هي رقيه حلوة بس لايكات هواي بيها. هذا الاختيار. اللايكات اكثر من لايكات متابعينا. شو اسوي له بعد؟ انا زارعها. ها. هسه شو نسوي؟ نشوف المرقه. ما شاء الله ما شاء الله مرقة خضيري. ابو عزيز خضيري. ثم عوف لو حد يستوي. لا حد شرب هاي الرقية شرب. ها؟ شرق. ها اوكي. حلو والله حرامات. كيف راح اسوي لكم دليميه؟ نعم. والدليميه مالتي ايش؟ مال خضيري. الله اكبر. ونعومك. حل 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 حطها بالنص، هاي حطها بالنص وفيضها مرق. ابوي قال لي بس ما اخذت حكايته. اها. هسه شنو؟ هسه تجيب الطاسه. وين هي الطاسه؟ هاي بصفك. واخر الموبايل هذا لا ينقع. الرقي خلي فيها ناخذ شفقة. منين؟ من راس الطوري. ايه. ها منين؟ من راس الطوري. هذا هو. نادوس نادوس. هذا صيد هذا صيد هذا. قلت لك ايش كنت ذاك قاعد. هسه شنو هي؟ هذا اللي صيد. صب التمن. قصة التمن قصة حلوة. هذا جوا الكرسي. وهذا التمن بشاور. حلو. الامور طيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. مجان الجوكر. بسم الله. خضيري. نص خضيري؟ نص خضير اعطيهم. حلو. هو انا راح ارسل لك اثنين راح ارسل هيك 10. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا عشان المتواضع وان شاء الله للصبح راح نبقى اليوم. تخييم وصيد ويا عمالقة الصيد، سيد عباس، سيد حاكم، مرتضى، اخوي عادل، منير، كرار، سيف، المصور حدوري. ها قلبي، يلا تفضلوا. وسهل المتابعين شنو؟ العافية. العافية. اخوان حملنا الغراض ومتوجهين لمكان ثاني، لان شنو المكان هذا نصيد بيه هجمت علينا بس البلطية، فقمنا ما نلحق حتى نعلف لعبة ارواحنا، فمتوجهين مكان ثاني بركة الله بيصيد ورزق على الله. خليكم ويانا. الساعة هسه بالوحدة الصبح. صلى على محمد وآل محمد. هسه قعدنا بهذا المكان واول استفتاحية، هاي استفتاحية خير، هاي ام الكيلو، هاي صارتها منير، كفو والله. سيد حاكم صدني. ايه بس راح سيد حاكم سيد عباس. هاي ام الكيلو، كفو كفو. وين عياشتك؟ مو تفلت، دير بالك ترى كله حجر. مو تحاكيتك. هاي آثار الحرب البارحة. شوف سماء العراق صافية. هاي من هنا باتجاه ايران. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. كفو كفو سيف. شوف وين البحيرة؟ إيه قبل لا تموت؟ لا. انا هم عندي حركة هسه هنا، وذاك الولد سحبت السبينر مالته. ساقك جرية تخرب. شو الشابك مالته؟ شاقف احمد، رفعها بعد يا وسط الدراج رفعها. اللهم صل على محمد. قطعنا. بس مرزق ان شاء الله. تلقاها بيدك. رزق يا كريم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. على كيفك على كيفك على كيفك على كيفك، كبر خير كبر خير. يلا جيب، على راحتك على راحتك على راحتك على راحتك. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي العيون سيد عباس سيد حاكم. ارفعها شوفها. كف كف. تحت العلاقة. جبك لا توقع. شوفها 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 ايش تقول لك؟ السلام عليكم حبيبي وخادمكم. يلا كفو. ها؟ بيها مو؟ ها؟ لا. هاي النومة كيف شانقة منير؟ لا مو شانقة. يا الله يا الله يا الله. اجيب لك هاي اخوي. يا الله. والله منير حتى بيها جزء 3 كيلوات 4 هاي، بس هي ما سحبتها. الله يا الله يا الله. شوف.